الله يكرمك. شكرا شكرا. الماء دي طعمها جميلة يا أستاذ، اشربها كده. الماء دي طعمها جميل يا سيدي العدريس وسيدي العيدروس وإخوات سيدي إبراهيم. إن شاء الله المولد كل سنة عمارة مصر مش الله ستنا السيدة زينب. ده بينظم اللي داخل واللي طالع للناس. ملايين المصريين من الصعيد ومن الريف ومن الدلتا ومن بره مصر ومن كل حته جايين حبا في ستنا السيده زينب الكريمه المشيره العظيمه. عندكم جبر الكثير زينب ورقيتها. Thank you.